تعليمات القيادة على الحصى. اختر ترسا أعلى واصعد المنحدر بدون توقف مع الحفاظ على سرعة عالية. لسيارات ناقل الحركة اليدوي قم بتغيير تروس السرعة بشكل سريع. تعليمات القيادة على الأرض المتموجة. قم بالقيادة بسرعات متدنية. احذر من الصعود على القمم الصغيرة. حافظ على خط سير يسمح لك بإبقاء 3 إطارات على الأقل على الأرض. عند ارتفاع إطارين متقابلين عن سطح الأرض، حاول تغيير مسارك مع تحريك عجلة القيادة لليمين واليسار باستمرار. تعليمات القيادة على تضاريس صخرية. ينصح دائماً بمرافقة سيارة أخرى على الأقل. حاول اختيار خط سير تلامس فيه جميع الإطارات الأرض. عند الصعود أو الهبوط من المنحدرات، اضبط التحكم بالدفع الرباعي على الوضع L4 وقم بتبديل ذراع السرعات إلى سرعة منخفضة. تعليمات القيادة عبر الأعشاب الكثيفة. حاول اختيار المسار ذو الأعشاب الأقل كثافة. عند الحاجة للعودة بالسيارة للخلف، حرك عجلة القيادة يميناً ويساراً. تعليمات القيادة على الطرق الترابية. من الممكن أن تكون سطوح الطرق الترابية زلقة، لذلك حاول أن تتفادى التسارع المفاجئ أو التوقف المفاجئ أو الدوران المفاجئ للسيارة. تعليمات القيادة على الأخاديد. حافظ على خط سير يسمح لك بإبقاء 3 إطارات على الأقل على الأرض. احذر من هبوط الأخدود بشكل عمودي مباشر. تعليمات القيادة على سطوح مائلة. حاول القيادة بشكل موازن للسطح المائل. إذا بدأت الإطارات بالانزلاق، أدر عجلة القيادة للجهة السفلى. تجنب القيادة لمدة طويلة على سطح مائل أو بزاوية مائلة. اختر الوضع الملائم لذراع تبديل السرعات. تأكد من عدم هبوط الإطارات المواجهة للجانب السفلي في أي منخفضات.